خاوة، انا نعرف الحمى، الحمى تقبضك عشوة، شوية برد، شوية عطيس، شوية سعلة، ترقد في الليل، تنوض الصباح تنوض bien. هذه هي الحمى، ماشي 15 يوم. قبضتني 15 يوم. كي تكون مريض بالعضال تبرا العضال. وليت نسعل كيما Pop Smoke، متقعدش. نسيت روحي كيفاش انا داير بلا مرض، ولفت روحي مريض. صبحت اليوم ما سعلتش نخلعت، اه شغل فهمتني، توسوست روحي بعد شو حاجة bizarre. وزيد انا ما نحبش الدواوات، ما نحبهمش، Xamoxil، Cramolil، والدراهم و la chaîne في ال pharmacie، وهذا مور العشاء ونبقى نحفظ في، ما نحبهاش. نحب نبرا اوتوماتيك. الوحش تاع سبيدر مان هذاك تاع الرمل، تقطع لي يدو تاع تنوض. reposé شويه، الحمد لله، الحمد لله. تقعدش، كنت نسحل ونعطس في نفس الوقت. capture d'écran، الروح كانت تخرج وتاع تدخل. صدقني غير لحقت ليها، لحقت سكرات الموت direct. لا بديت نوصي يما 3 ملايين في القجر الثالث يديها بدا.